السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أسرار نعمة تيفي. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفة طبيعية لعلاج السعال أو الكحة الحادة مهما كان نوعها. نبداو على بركة الله. عندي جوج ديال الطرق وهادو عن تجربتي الشخصية. بسم الله. عندنا هنا سكر كلاصي. الطريقة الأولى هو سكر كلاصي وزيت المائدة. هذه الطريقة الأولى. انا غادي نوريكم كيفاش الاستعمال ديالها. وعندنا الطريقه الثانيه اللي هي اللفت هو العادي قطع، وعندنا هنايا حب رشاد. انا غادي نوريكم الطريقه. ندوزو على بركه الله في الطريقه الاولى. بسم الله. تناخذوا هاد زيت المائده، غادي نديه للبوطه يدفى شي شويه. هو من بعد فاش دفى هو ساخن غادي نقبض هاد السكر كلاصي. بسم الله. هيا هكذا على هاد الشكل. غادي نقبض هكا، كنخلط المكونات حتى كيتجانس، كيولي بحال السيروم. هانتوما لاحظتوا كتقال حتى كيتقال. هاي وراه ساخن. ها هو. هانتوما لاحظتوا شو كيولا، ولا بحال السيروم. ها هو. دابا هذا غادي نشربوه في النوم لمده 3 ايام او 4 ايام على حسب الحالات. 3 ايام ولا 4 ايام باذن الله كيتشافى المريض بالسعال. هذه الطريقه الاولى. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه الثانيه. في الطريقه الثانيه عندنا الحكاكه. ها هي هذه. غادي ناخذوا قطعه ديال الفيته وغادي نبداو نحكوها بسم الله على هاد الطريقه هذه. هاهي هيا. عندنا الحكاكه. ها هي هذه. غادي ناخذوا قطعه ديال الفيته وغادي نبداو نحكوها بسم الله على هاد الطريقه هذه. هاهي هيا. ها هو شنو عطانا. دابا غادي نقبطوه وغادي ننزلوه في الصفاي. ها نتوما، ها الصفاي ها الكاس. غنقبطوه هكذا بسم الله. غادي نهزوه بالمعلقه على هذا الشكل. وراه طالق الماء ديالو. غناخذو غير شويه بشويه بسم الله هكذا. كنبقاو تندعقوه باش كيهبط لنا داك الماء ديالو. هاو هيا على هذا الشكل هكذا. كنستمروا كندعقوه والماء تيهبط. داك النقيطات ديال الماء هي اللي عندنا بها الغرض، هي اللي فيها الفائده. هيا ملي كنحسوا بها نشفات كيبقى هاد البقايا هي من الفوق. شوف، والماء ها هو هبط. شفتوا عندنا الغرض بهذا الماء. حنا غادي نزيدو تنحطوا هادو جانبي. كنوليو كنعمروا. عاود هانتوما تنبقاو عاود بنفس الطريقه. شو الماء كي كيهبط. ها تنبقاو هكا كنستمروا بهذه الطريقه. هو الماء عندنا كيهبط. هو من بعد فاش خدينا هاد القطرات ديال اللفت ديالنا، دابا بسم الله غادي ناخذوا حب رشاد. هو بسم الله. هيا. وغادي ناخذوا معلقه ديال السكر كلاصي وغادي نمزجوهم بعضياتهم. ها هو. وغادي نخليوه لمده نص ساعه اولا ساعه الا ربع حتى يختمر هاد حب رشاد. كنحسوا به اختمر. ها هو. كتولي هاد الزريعه هادي شويه تزادت في الحجم ديالها واختمر. عاد كنشربوه حتى هو نفس الطريقه 3 ايام. يعني فاش كنبغيو نعسو 3 ايام اولا 4 ايام. يعني الحمد لله طريقه ناجحه وفعاله وعن تجربه، وكنتمنى الشفاء العاجل للجميع. وهذه هي الوصفه ديالي. كنتمنىكم تجربوها والشفاء للجميع. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.